الوفاء رواد اذاعة واب. donc نحن اذاعة اليوم في مواكبة لكافة مشاغل والانشطه نتاع المنطقة نتاعنا. كيما تشوفوا احنا اليوم وين، شنو الكادر اللي ورانا؟ donc c'est البحر، يعني احنا في باش نواكبوا ونغطيو الانشطة نتاع رواد مهرجان رواد البحر اللي يبدا نهار 26 جويليا ويوفى نهار 5 اوت. donc البرنامج هذا باش تلقاو فيه منتوج ثقافي متنوع، ثم اجتهاد كبير السنة من مدير المهرجان باش تلقاو انشطة وعروض مسرحية فكاهيه. الاختتام باش يكون بارمستا في اطار معناتها عرض مدعم لكافة المتساكنين. donc جمهور البحر السنة باش يستمتع بمنتوج اخر ثقافي كان غايب عليه مده طويلة. العروض هذه مواكبة الكادر اللي هو كادر بحر باش ينجم يشد كل الاذواق وكل الاعمار وكل الشريحة نتاع متساكني رواد، وان شاء الله يرجع المهرجان عنده اشعاع على كل منطقة اريانا كما كان بكري في زمانه، وان شاء الله كل الانشطة المحلية تكون على هذا الدرب والمسار. نرجع مع بعضنا في سهرات اخرين، سهرات ملاح اما من رواد ومن مهرجان البحر. نخليكم ونتقابلوا في الحلقة